اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد الروتين خفيف ظريف على les produits اللي استعملتها ونعطيكم فيها رايي بطبيعة الحال اللي جات معايا. Donc voilà، اليوم غادي نهضر لكم غير على البشرة وشنو كنستعمل ديال hydratation، حياة ديال الحبوب، كاع هادشي غادي ان شاء الله نشاركو معكم في هذا ال vlog. وان شاء الله ناوية نشارك معكم حتى vlog على حساب شعري، شنو بديت كنستخدم له، شنو هما الحوايج اللي نفعوني، شنو هو الروتين اللي تبعته بطبيعة الحال ولقيت عليه résultat. Du coup يلا نبداو بعدا الروتين تاع البشرة ديالنا. اول حاجة غادي نبارطاجيها معكم هو ال gel nettoyant. صراحة انا حاليا كنستخدم هذا وجا معايا وعجبني ومهم فن. بالنسبة la peau ديالي راها mixte، وانا كان صرا واحد ال problème في les hormones ديالي، du coup كان عطاني الحب لواحد الدرجة ما تصوروهاش. Donc هذا الحمد لله من نهار بديتو، بعدا نوريه لكم نيشان، CeraVe، voilà، gel moussant anti-imperfections pour peau à tendance acnéique. Donc voilà، حيتاش فيه بزاف ديال الانواع. كما نقولوا، كما قلت لكم الفتيات، انا كنت كنعاني من الحبوبه، ودابا الحمد لله من نهار استعملت هذا يعني نقصوا لي بزاف. باقي les cicatrices حتى هو راني بديت كنعالجو، غادي نشارك معكم الروتين اللي بديتو، والحمد لله كما قلت لكم لقيت نتيجة على هذا. Donc voilà، اللي بغات تجربوا البنات تجربوا وتشوف. بعدا انا ناسبني ووالمني. غادي نغسل وجهي ونرجع لكم. قبل ما نغسل وجهي البنات، ولا بد خصني نقول لكم واحد الحاجة très importante انا ما كنتش كنهتم بها، اللي هي les compléments alimentaires. البنات، les compléments alimentaires البنات راهم très importants pour la santé. ما عرفتش واش هما راهم معاونيني في هادشي اللي راني بادياتو، ولا بالنسبة لشعري لا la peau ديالي. انا في الاول ما كنتش كيما قلت لكم معمره مخي بهم، ولكن نهار بديت واحد ال complément alimentaire نتاع المغنيسيوم وال vitamine D3، الصراحة لاحظت فرق كبير بالنسبة للنفسيه ديالي وبالنسبة حتى لشعري، بالنسبة للبشره ديالي حتى هي بدات كتحسن. Donc يمكن حاجة كتكمل حاجه. المهم انا غادي نحاول نشارك معكم كلش وما ندس عليكم حتى شي حاجه، وان شاء الله ما نسيت حتى شي حاجه. Donc voilà، نغسل وجهي ونرجع لكم. Donc voilà البنات، انا راني غسلت وجهي. اول حاجة بعدا، اول نصيحه، انا ما كنشوفش وجهي، نعيا ما نبقاو في الفوطات، نعيا ما كيلمو les bactéries. Donc انا كنخليه ينشف راسو. هذه هي اول نصيحة ليكم الا بغيتو نتوما تجربوها. ودابا غادي نمشي نبارطاجي معكم الحوايج اللي كنديرهم. هاني رجعت لكم. اول حاجة هي هاد البوماده هادي. هذا البنات انا كنت كنستعملها بالليل، كنيطوي وجهي مزيان، كنستنى حتى ينشف، كنابليكيها غير البلايص اللي فيهم الحبوبه. Donc voilà، راه فيها prix très raisonnable par rapport للناس اللي ساكنين في اوروبا. Donc voilà، اللي بغات تسكرينيها البنات ها هي هادي، راه زوينة الصراحه. غير دبروا على المنافع ديالها، غادي تلقاو المنافع ديالها بزاف، خطيرين بزاف. بطبيعة الحال البنات راه خص المداومة، ماشي ديري حاجة سيمانة ولا جوج سيمانات وتقولي لا راها ما قضاتليش المفعول. راه اي حاجة كتبغي المداومة، راه على الاقل خصك تعطي شهر للحاجة عاد كتعطيك المفعول ديالها اولا كتعطيك النتيجة ديالها. Donc voilà، هادي راها مليحة بزاف. ودابا مادام الحمد لله مشاو لي الحبوبه، اولا الا ناضت لي مثلا غير حبه بحال في شي بلاصة كنابليكيها عليها هادي بالليل. ودابا ال cicatrices، راني كنحارب دابا ال cicatrices البنات. راه ما نقول لكمش، ال cicatrices راه عندي في هاد ال partie هادي اللي مسوسه ما بايناش في التليفون، حيت عطاني، حيت قلت لكم كان عندي مشكل ديال les hormones، donc عطاني في هاد ال partie بزاف نتاع الحنيكات. ودابا راني كنستعمل هاد ال toner. المهم هذا مازال ما شفت النتيجة ديالو، غير جيت نشارك معكم داكشي اللي راني دابا كنديرو. هاد ال toner ديال Ordinary. Donc voilà، هذا كنستعملو جوج مرات حتى المرة في السيمانه. وكنستعمل aussi هذا كل ليلة كنغسل وجهي، كنستناه ينشف كما قلت لكم، وكان ابليكي هذا. بالنسبة عاوده les taches، راني عاد بديتهم يلاه سيمانه، الا لقيت عليهم شي نتيجة غادي نرجع ندير معكم فيديو غادي نقولها لكم، ما لقيت عليهم شي نتيجة غادي نشوف حاجة واحدة اخرى. ولكن كما قلت لكم انا الحاجة حتى كتفوت شهر عاد كنبقى نستنى تعطيني نتيجه، حيت راه حتى حاجة ما كتعطي نتيجة خلال أسبوعين أو لا خلال 15 يوم، مستحيل. Donc voilà البنات، اللي بغات تسكريني أو لا تشري، أصلا هاد Ordinary راهم غنيين على التعريف. والثاني هو هذا toner، هو هذا. Pardon، هو هذا. Donc هذا قلت لكم كتستعملوه غير مرة ولا جوج مرات في السيمانه، والاخر السيروم اللي وريتكم من قبل هذا كتستعملوه كل ليلة قبل ما تنعسوا. Donc voilà البنات. دابا البنات غادي نكمل لكم مع les compléments alimentaires اللي وليت كناخذهم او اللي تبعتهم وعطاوني نتيجه. الصراحة عندكم هذا المغنيسيوم واعرة البنات، فن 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 بزاف البنات، غير سكرينيوه ودبروا عليه الا لقيتوه خذوه. او لا راه عندي page تيك توك البنات اللي في اوروبا، تقدروا تدخلوا لتيك توك ديالي وتكومونديو كاع هادشي اللي غادي نوريه لكم من la vitrine ديالي. Donc هذا المغنيسيوم البنات كيديتوندي، كيخليكم انكم تنعسوا ترتاحوا، كيريح لكم النفسية ديالكم بزاف البنات. هاكا بنتي ما خلاتنيش نصور اختي، قالت لك بغات هي تشد. وهاد ال vitamine D3 نتوما عارفين شحال حنا محتاجين ال vitamine D3 خصوصا في المشتى. المشتى كيكون الشمس ناقصه بزاف. Donc voilà هذا احسن vitamine D3 البنات، خديتو او لا كنت تبعاتو. دابا علاش راني نقول لكم كنت حيت راني مريضاهم وراني باديه نجرب وحدين اخرين. هادو عطاوني résultat 100%، هادو عجبوني بزاف. انا غادي نوريكم اللي راني دابا هادي السيمانة من اللي بديتهم كنجربهم، راه الا ما داروليش المفعول اللي داروه لي هاد جوج اللي بارطاجيتهم معاكم دابا غادي نرجع لهادو بطبيعة الحال. Donc voilà، وهاد الجوج كما قلت لكم اللي بغاهم ياخذهم، واللي كاينه في اوروبا راه عندي page تيك توك كما قلت لكم، غادي تلقاو كلشي في la vitrine ديالي. هذا عندكم يلاه بديتو الصراحة، هادو اللي غادي نبارطاجيهم معكم يلاه بديتهم هذه سيمانه. راكم عارفين الحاجة ما كتعطيش المفعول ديالها في سيمانه، ولكن انا اللي كيطمني وكيريحني فاش كيكونوا مصنوعين في فرنسا، donc كتكون المصداقية وما كنخافش منهم. وحاجه زينة في هادو كاع الواعره، جايين على شكل gomme، على شكل حلوة البنات. غادي نوريكم كيفاش دايرين. هانتوما شوفوا بحال مثلا هذا attends اخرج صاحبتي ما بغاتش تخرج. Donc voilà هانتوما كيفاش كيجيو على شكل gomme. Voilà البنات، donc هادو بثلاثة دايرين بحال حلوه، كنديرهم في فمي كنبقى نمصهم حتى كيذوبوا و c'est bon. Donc voilà هذا فيه ال vitamine D وفيه الزنك، على داكشي وليت كناخذو وعاد بديتو. هذا البنات مازال ما نقدر نقول لكم النتيجة ديالو. هذا ال complément alimentaire الاول اللي وريته لكم يلاه بديتو يلاه هذه سيمانه، ولكن انا تايقه علاش؟ حيتاش صنع في فرنسا كما نقولوا. تاني حاجة غادي نبارطاجيها معكم هو هذا وليت كناخذو على حساب الريجيم البنات من زيت بنتي. صراحة البوا ديالي ما بغاتش كاع تهود نهائيا، donc هذا راني بديتو هذا حتى هو هذه سيمانه. الا عطاني شي مفعول غادي نقولها لكم بطبيعة الحال. شوفوا حتى هو على شكل gomme، يعني على شكل حلوة كما نقولوا. وهذا اللي هملت لي القفاله ديالو، طاحت لي ملي كنت نشربو وما لقيتهاش، طاحت لي مشات لي تحت البلاكارات ديال الكوزينه، غادي عاد نزيد نقلب عليهم اكثر. هذا هو اللي كيصلح البنات لل hair وال skin وال nails، زعما كيصلح للشعر والاظافر و la peau ديالنا بطبيعة الحال. شوفوا البنات les compléments alimentaires حتى انا ما كنتش كنديها فيهم، ولكن ملي جربتهم الصراحة راه كيغيروا لا من النفسية ديالنا لا من زعما من la peau ديالنا، الشعر، الضفار، كلشي. Donc voilà peut-être راه حتى هما عاونوني يعني باش ان البشرة ديالي تحسن. ولكن هادو كما قلت لكم عاد بديتهم، انا كنت باديه دوك اللواله اللي وريتهم لكم، وتا هادو راهم على شكل gomme وكيجي فيهم le goût ديال ال fraise. Donc voilà البنات اللي بغات شي حاجة تسكرينيها وتاخذها. وش غادي نقول لكم، استناو ال vlog نتاع الشهر حيتاش مهم بزاف، غادي نهضر لكم على بزاف ديال الحوايج تفيدكم بالنسبة للشعر، حيت ما يمكنش في هذا الوقت شي وحده ما يكونش يطيح لها الشعر، impossible. Donc voilà البنات عاونوني غير ب partage ديالكم بطبيعة الحال باش نتشجعوا التعاليق ديالكم، باش هكا ما نبقاش كما نقولوا نعكز وندير لكم فيديوهات اللي غادي يفيدوكم. وتهلاو لي فراسكم و bisous bisous.